هذه بية مهندسة تونسية أجبرتها الظروف الصعبة وقلة فرص العمل في تونس على العمل في مجال يبعد كل البعد عن مجال دراستها، ألا وهو إصلاح عجلات السيارات المطاطية. بيا بن يونس من تونس، انجينيور اون الكتروميكانيك، ونخدم في دومين بنوماتيك. من 2012 بدا المشوار في البحث على العمل. ما خليت الشركات، ما مشيت لهمش، ديما السي في نتاعي في يدي وانا ندور من سوسيتي لسوسيتي. مشيت للبيرو الشغل، حاولت معناتها اني بالحق معناتها نلقى خدمه وكل، اي سورتو واحد بعد تعب سنين وقرايه وكل يتمنى انه معناتها يشد بوست كيما يحلم هو. اول نهار دخلت للحانوت هذا ما نعرف حتى شيء، حاولت اعمل دي ريشيرش، نحاول نسال، نحاول برشا ناس نستشيرهم، هذه كيفاش تصير، هذه اش معناها، هذه لي بنو ما نعرفش، لي ريفيرونس اش معناتها، ما نعرفش كيفاش تتصلح العجله. حاولت بشويه بشويه، شويه يوتيوب، شويه نسال الناس، شويه نسال اهل المجال هذا معناتها ينصحوني يوريوني شويه شويه كبديت نتعلم. إصلاح العجلات المطاطية وإن كان عملاً يقتصر على الرجال وحسب نظراً لصعوبته وما يتطلبه من قوة بدنية، فإن بيا تجد فيه الحل المؤقت والخيار الصعب لمواجهة متطلبات العيش في تونس. لو جور اللي توفى فيه بابا لقيت روحي قدام مسؤولية، كرا، دار، برشا مسؤوليات. دونك هذا مورد رزقنا الوحيد. العباد تقبلتني، فيهم اللي تقبلني، فيهم اللي لا. يعني يقول لك مجال ماهوش متاع مرأة، مجال متاع رجال أكثر، لكن أنا حاولت فيه معناتها بالعكس نحب نزيد ننجح فيه، ونحب نوري اللي المرأة راهي قادرة معناتها تنجح في أي مجال. تأمل بيا كغيرها من خريجي الجامعات التونسية أن تبتسم لها الأقدار وتجد فرصة عمل حقيقية تتماشى ومؤهلاتها العلمية كمهندسة قادرة على البناء والتطوير والإسهام في نهضة وطنها. بالنسبة لي الخدمة هذه هي مؤقتة، إن شاء الله نتمنى اللي أنا نخدم في المجال اللي قريت فيه واللي نتمنى بالحق ننجح فيه. أمتي ميساج للحكومة متاعنا وللدولة، ماذا بينا تشوفوا الكفاءات متاعنا في بلادنا مش تخليهم تنجح وتتميز في بلادها. لأن تحدت بيا الصعاب ووجدت حلا مؤقتا لبطالتها، فإن أكثر من 200 ألف حامل لشهادة عليا في تونس لا يزالون في انتظار فرص حقيقية للعمل، فرص زادت ندرتها مع انتشار فيروس كورونا وفشل الحكومات المتعاقبة منذ الثورة على إيجاد حلول جذرية لمشكل البطالة في البلاد. أشرف العذار لأخبار الآن، تونس.